السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابنا وصحابنا اللي يحبونا ويكرهونا، مرحبا بكم. رانا ولينا لكم اليوم فيديو واحد آخر. اليوم حبيت نشرح لكم كيفية شراء عبر الانترنت. الشراء عبر الانترنت كاين عدة مواقع، أنا بالك نشرح لكم 3 مواقع اللي تعاملت معهم بزاف. هما كاين علي بابا اكسبريس، كاين اي باي، وكاين امازون. اليوم وندير لكم الفرق بيناتهم وتجربتي معهم. نبداو اول موقع، اول منصه للشراء هو موقع امازون. موقع امازون هذا اللي بدا بالكتب عبر الانترنت، يبيع الكتب عبر الانترنت، وبعد طور الى عده منتجات الكترونيه، افلام، فيديو، يبيع كلش تسمى. ولا واش تحوس تلقى عنده حتى الخضر والفواكه. بدا في امريكا، ومن بعد طور وديفلوبا ولا في براسك في كاع دول العالم. وموقع امازون فيه عده خصائص وفيه عيوب وفيه يدعم. يقدر تلقى سلعه يدعمها لك امازون، يقول لك هو يضمنها لك، تسمى اون كاش ما صرا كان بروبليم مع السلعه ولا مع الاخر، هو يرمبورسي لك دراهم. وكاين سلع اللي ما يضمنها لك شو هو، تسمى كاين بائع يحط السلعه تاعو في منصه امازون، وامازون يقول لك بلي انا ما هاي السلعه هاي شحال دير اون كاش مصرا ولا خاطر امازون ما تحملش مسؤوليه تاع البائع. ونعرفوا ثاني في هذا الفيديو اسك امازون ساهل باش دير الشحن للجزائر ولا دير ديليفري للجزائر. انا اون جينيرال انا جامي استعملته للجزائر، استعملته في لندن. هنايا في الجزائر جامي درت الديليفري تاعو هنايا. راح نحكيو على ثاني خاصيه تاع امازون برايم اللي تقدر تفعلها كي تفتح امازون برايم. هذه الخاصيه اللي تقول لك تقدر تشحن في دير عندك ديليفري تاعك ماكسيموم 2 جور، عندك ديليفري غراتوي، وعندك الافلام باطل، الموسيقى باطل في الاخر. قبل ما نبداو باش تعرفوا باللي هذه المواقع الالكترونيه باش يقولوا باش تشري منهم لازم لك يون كارت فيزا ريال. لازم يون كارت فيزا ريال اللي تقدر تشري بها، باسكو دي فوا بزاف ناس يقول لك ما قبليش بايسيرا، ما قبليش بايونير، ما قبليش العفايس هذو. لازم يكون بنك شويه معترف به، سينو يقول لك ابعث، يقول لك هذا لاكارت ماشي فاليديا، ولا هذا لاكارت راك استعملتها في فايس واحد اخرين، ولازم تبعث لي كاع المعاملات الماليه اللي استعملتهم بهذا لاكارت، وتبعث لي السلك تاعك والاخر تاعك. يبعث تسمى يدمونديك بزاف عفايس واحد اخرين. ولا كاين حل واحد اخر، تشري انجيفت كارت من امازون. شوفوا واحد اللي عنده كارت فيزا ولا عنده كارت فيزا ولا عنده كارت فيزا ريال، يشري لك جيفت كارت من عند امازون، يعطيك ان كود. هذاك الكود فيه لاصوم اللي راك حبها زعما $100 ولا $200 ولا اللي حبها، هذيك تقدر تولي تشري بها ودير بها شحن. هو عباره عن بطاقه افتراضيه خاصه بامازون، يبعثوا لك الكود للميل تاعك، هذاك الكود تسجل به وتقدر تشري به واش حبيت من امازون ودير ديليفري تاعك وين حبيت. دونك نبداو كيفاش نفتحوا ان كونت في امازون. انا عاودنا لكم. الوغ ندخلوا جوجل كروم ولا موزيلا، سا ديبون واش عندكم. ندخلوا امازون، ندخلوا امازون. هاو سيت امازون. اول حاجه نروحوا نديروا ايدونتيفي. هنايا كريي ان كونت. بون تقدروا تكريو سور بي سي ولا سور ابليكاسيون. تروحوا لجوجل بلاي، طلعوا جوجل بلاي، طلعوا امازون، لابليكاسيون تاع امازون. طلعوا لابليكاسيون تاع امازون بيان سور. بونايا عندي هنايا سي بور سا طالعه. طلعوا لابليكاسيون تاع امازون وطونجيسيون، سي لا ميم شوز. هي في لابليكاسيون اللي تجيكم بلو فاسيل.
الو عندكم لو نو برينون، لو نيميرو تيليفون، مود باس اكسيتيرا اكسيتيرا، كونتيني اكسيتيرا اكسيتيرا، تونجيستريو. عادي كشغل راكم تفتحوا اميل ولا تفتحوا نابورت سيت راح تنسكريو فيه عادي. كي تنسكريو ولا تنسكريو الاخر تدخلوا لابليكاسيون تاعكم ولا السيت تاعكم يدخل لكم في الاخر. عندكم تروحوا هوم يور اكونت. بون انا عندي اون انجلي باسكو راني داير بي يونايتد كينغدوم، سي بور سا يخرج لي اون انجلي. سي ديرها فرونسي كي دير يونايتد كينغدوم ما يخرجلكش اون فرونسي. يور اوردر عندك كاع هذو كاع لي بارامتر تاعك، هذو كاع لي بارامتر تاعك. هاي تحبوا تاكتيفيو بون عندكم هنا لوغان سيكوريتي، تحبوا تبدلوا المود باس، تحبوا كلش. عندكم النيم، الميل تاعكم، كلش لي زانفورماسيون. عندكم الباسورد تاعك تحبوا تبدلوه، كل حاجه عندكم هنايا. يو بايمنت لا كارت فيزا تاعكم، لا تمام تونجيسيو لا كارت فيزا تاعكم. ملي كان عندي كاع لي كارت فيزا تاعكم، ولا امازون جيفت كارت، ولا امازون جيفت كارت اللي قلت لك عليها تونجيستريها هنايا. ومن بعد هو يقول لك شحال عندك. لا خو انا ما عنديش خلاص لي لا جيفت كارت. يقول لك شحال عندك، تولوا تشرو بها ديريكت ولا تشرو بلي كارت فيزا تاعكم. تقدروا تبدلوهم ا تو مومون، يور اكونت. الو بايمنت برايم ممبرشيب. هذه برايم تقدر تحبوا تاكتيفيوها، هذه تحبوا تاكتيفيوها. هاوليك واش عندك إليميتي موا داي ديليفري برايم فيديو. عندك لا ميوزيك إليميتي من عند امازون، عندك لي فيديو لي فيلم إليميتي من عند امازون، وعندك ديليفري غراتوي وإليميتي وان داي ديليفري. تسمى يقدر يجيبها لك تكومونديها صباح يجيبها لك العشيه. سي شغل ديليفري اكسبريس. هذه لوبسيون تاع برايم. تخلص تخلص وقيله 7.9 بون في الانجليزي تخلص 8 باوند بار موا. ولا عندك وقيل بارون تقام لك خير اللي يقضي اللي يشوف روحه يقضي بزاف ولا الاخر يخلص بالعام. هذه واش عندنا ثاني؟ انا اكونت يور ادريس هنايا تونجيستري لادريس تاعك. هنا تونجيستري لادريس تاعك سواء في لاك دير بي الجيريا ولا تونجيستري الجزائر بالنيميرو التليفون تاعك كلش. النيميرو التليفون تاعك لادريس تاعك وين اكسيتيرا كيما راني داير في يونايتد كينغدوم. يلحقني السلعه اليونايتد كينغدوم. ومن بعد كي تروح تشري السلعه يقول لك على حساب لادريس تاعك. يقول لك اسك عندك ديليفري غراتوي. بون كاين وين يكون عندك ديليفري غراتوي سون لوبسيون تاع برايم، سون لوبسيون تاع سا ديبو لو فوندور. بون الا كان امازون هو اللي يبيع ديك الحاجه بيان سور بعد هو يضمنها لك ويضمن لك الروتور تاعها ويضمن لك الاخر تاعها. ولا فوندر ما يخاطي امازون ولا يقول لك الديليفري تاعك شحال، هاي الايور ادرس. هذو كاع لازم تدخلوهم وتريقلوهم باش هم بعدا تبداو له. هاوي وين السيت، هاوي وين الدوله، هاوي وين السيتينغ، هاوي كونتري اند لانجويج. بون انا اللي مخير يونايتد كينغدوم ساقي ما كاش انجليش، كاين غير انجليش. نتشو انجليش ها نديرو فرنش اسك تخرج لنا فرنش بصح هنايا تولي تخرج لك فرنش ريجيون فرنش. هذيك سي بور سا ما مخليها هنايا يونايتد كينغدوم. هاي تخيلوا البلاد اللي حبيتوها. هاوليك انجليش دون هذه الاخر. هذو لازم كاع تريقلوهم. كي تريقلو هذو كاع خلاص امازون تاعكم واجد تروحوا تشرو. انا راح نوريكم كيفاش تشرو عفسه وكيفاش تستناوها كيفاش. نخيلوا كاش عفسه موان شير. باغ اكزومبل نديرو سيلفي بار.
نديرو باغ اكزومبل كاميرا. شوفوا الكاميرا، هذو كاع لي كاميرا لي كاين، هذو كاع لي كاميرا لي كاين. ولا نديرو موبيل اكسسوار. فوالا موبيل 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 فون اكسسوار. هذا ترى لي الاخر فون اكسسوار. باغ اكزومبل هذه باش نشرو حاجه اللي هاي والله. مثلا هذه، مثلا انا حبيت نشري هذه باش نبدا نخدم، باش نولي نخدم لي فيديو تاعي الاز. بون يمد لك واش من لا مارك، واش من لا مارك، دي ديسكريبسيون تاعها، ويقول لك هنا بون كيما هذا، ويقول لك جيت ات فري، جيت ات فري تسمى تقدر تلحق لك فري ديليفري لو 19 جوان تلحق لك لا فري ديليفري. فالحاجه المليحه في امازون، حاجه مليحه في امازون كي يقول لك لو 19 جوان سيك لو 19 جوان، ما عنده حتى حاجه الاخر. بصح كاينه حاجه، شوف واش يقول لك انايا، وقت يكون عندك فري ديليفري كي تشري فوق 20 بوندا، كي تشري فوق 20 بوندا تسمى. وكان تشري غير هذه ب 13 بوندا كيما راهي ب 13 بوندا، كان تشري هذه غير ب 13 بوندا ما عندكش فري ديليفري، لازم تشري فوق 20 بوندا باش يجيبها لك للاخر. وهنا تقدر تشوفها واش فيها كاع بارسيل في الاخر كلش. هاي تحطها وتصور فيها كل شيء. شحال تحب الكونتيتي تاعك، شحال تحب الكونتيتي تاعك. وكان تشري زوج، وكان تشري زوج هنايا تقام لك 26 يحسب لك فري ديليفري. بصح بصح كيما تشري زوج، كيما تشري زوج تقام لك يزيدوا لك واقيلا 4 باوند ولا تاخذ تاع ديليفري. على قلت لكم كي دير لوبسيون هذيك برايم، كي دير لوبسيون برايم تقام لك موان شهر، تقام لك موان شهر، ما يحسبلكش كاع ديليفري. هاوليك تقرا عليها كلش. وهنا يزيد يعطيك عفايس، وهنا يزيد يعطيك يشبهوا لها دي زوتر موديل يشبهوا لها لهذيك. باغ اكزومبل هاوليك هذو كاع دي موديل يشبهوا لها. باغ اكزومبل شوفوا هذه، شوفوا هذه كيف كاع فري ديليفري ويز 20 باوند كي تشري اوفر 20 باوند. هاوليك يزيد يعطيك عفايس واحد اخرين. هاوليك هذو كاع دي زوبسيون، هذو كاع دي كيما يقولوا دي مارك اخرين ولا الميم مارك برك عندها دي موديل واحد اخرين. هاوليك هذو كاع دي موديل واحد اخرين. هذه 106 هذه غاليه هذه. وتشوف هنا هذه لي زيطوال، شوف هذه الزيطوال، هذو الناس اللي شراو عليها، اللي شراو هذا البرودوي وشغل داروا فوطاو عليها الا مليحه ماشي مليحه. ولا وانت تشوف بيان سور اللي تلقاها 5 كيما هذه 3 دمي سور 5 مويا، كيما هذه كل وحده شحال، هذه 4 دمي سور 5 مليحه، هذه 5 سور 5 هذه كاع فوطاو عليها باللي مليحه. باغ اكزومبل هذه فوطاو عليها كاع باللي مليحه. هاوليك دير 17.99. هايليك تسمى اللي شراوها وسياوها لقاو بلي كاليتي تاعها مليحه، لقاو بلي كاليتي تاعها مليحه. هنا نديرو من بعد واش دير باي ناو واش يقول لك. هاوليك شوف شحال ولات 22 يا كان 17 كالك كي زادوا لك ديليفري ولات 22.48. شوف 22.48 كي نديرو باغ اكزومبل زوج فوق 20 بوندا، نديرو باغ اكزومبل زوج. انا درنا زوج، لا بدلنا 7 يا بدلنا 7. نديرو زوج، هاولي نديرو باي ناو، نديرو باي ناو. والله زوج صافيك 17 يحسب لك ديليفري تاع وحده، هذه ما باليش علاش داروها. الو نورمالمون ما يحسبلكش حتى ديليفري تاع حتى وحده، يحسب لك الاخر
18 و 18 38 نورمالمون يحسب لك يجيك 38 نورمالمون يجيك 38 هو يحسب لك زوج ما على باليش تاع من زوج هذيك زاد زوج بوندات ما على باليش تاع زوج. وحنا ما نشوفش هذه قالية شو وحده مليحة شوية كيما هذه 12 كيما هذه 12 شالو نديرو باي ناو نشوفو هذه كي نديرو زوج اسكي يحسب لنا اكزاكت. اللي عنده يشري بزاف يدير لوبسيون هذيك كيف اللي عنده يشري بزاف يدير لوبسيون هذيك تاع برايم خير باسكو تخلص 8 باوند الشهر ولا انت تشري بزاف عفايس خير من اللي شاك فوا تخلص 4 باوند اي رايحه هاي باين هاي خلاص. ومن بعد حاجه سهله وانت تكون راك مونجيستريت لا كارت فيزا تاعك اي مونجيستريه في السيت ولا في لابليكاسيون الاخر هاي والله باينه. واش يقول لك ثانك يو يور اوردر هاز بين بلاسد. دركا وين تروح خلاص تشرات كل وين تروح يور اوردر تشوف وين شو شريت كاع هاي والله تدخل هنايا arriving today شوف قال لك order today arriving Wednesday سي الأربعاء نورمالمون نورمالمون الأربعاء هاي order today or dispatched out of dispatched ثم بعثوها البلاصة وراك الآخر فيها خلاص بعثوها out of delivery هي خرجت من الستوك arriving Wednesday هذيك وتقدر تلحق لك ما قبل هو كل دوره يبعث لك ميساج يقول لك يا ودي او تحب change this order تبدلو ولا cancel your order هاي cancel your order نديرو cancel your order هاي cancel select item هاي your order has been cancelled successfully. الاوردر تاعك خلاص البرودوي اللي شريتو خلاص طاني لا وما ينحولك ما ميلا نحولك من لاكارت يعاودوا يرجعوهم لك سور بلاص تسمى في هذه ما تقلقش كاع روحك طري سيريو راهم هذو سيريو بزاف. امازون انا تعاملت معهم صح لي بري تاعهم ان بو بلو شير على ايباي و بلو شير على علي بابا اكسبريس مي وشنو عندهم ديليفري تاعهم في الوقت البرودوي تاعهم مليح تسمى ما كل حاجه تاعهم هايله. انا شريت وشنو غالي شويه على قالوا ميم برودوي في ايباي تلقى ايباي موين شير عليه. ان شاء الله نكونوا فدناكم وما بحاجه قليله ولا اللي عنده اسئله وعنده الاخر يبعث لي فيه الاخر يا با بروبليم حاجه اللي تقدر لنا اللي حاب يشري جيفت كارد انا نشري له بون بيان سور كاين فري سيرفيس سي بور سا بيان سور ماش نخدموا باطل وكاين اللي حاب يشري حاجه ولا يبعث لي ماشي مشكل. بون دوك راه كلش مغلوق من هذا الاخر اللي حاب يشري حاجه نشرو له وكل حاجه عندها بري تاعها بيان سور chaque objet bon en général des prix fixes chaque objet نشري بطون ونجيبو لك بطون ونجيبو لك حتى للجزائر لهنايا بطون خير من الديليفري تاعهم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.